السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم شباب؟ ان شاء الله بخير. معكم يوسف ويوسف جيمر. طبعا مثل ما انتم ملاحظين انه هذا هو اول فيديو في القناة، و طبعا القناة هي قناة العاب و gaming واشياء يعني ثانية. ممكن اطور القناة بعدين يصير تحديات وفلوجات وشروحات، اعتقد بعدين تصير. طبعا مثل ما ملاحظين انه هاي لعبة ماينكرافت على الموبايل. طبعا نسيت، اسمي يوسف مثل ما قلت لكم بالمقدمة، عمري 17 سنة، عايش في العراق، و فتحت القناة يعني مو هواية، بس هيجي ترفيه، يعني عن نفسي شلون عطلة جاية وهيجي، فقلت خلنا افتح قناة. انا طبعا واحد وياي، يعني مو وحدي بالقناة، هم ممكن ننزل سوا، واحد ينزل مثلا انا انزل وهو هم ينزل مقطع، و يعني مرات هم ننزل انا وياه تحديات، شروحات، اشياء، ان شاء الله. القناة بعد بالبداية، فبس راح تكون العاب واشياء هيك. فا okay، خلينا نبدي. لعبة ماينكرافت موبايل، طبعا نزلتها قبل كم يوم ولعبتها. طبعا لعبها اني بالحاسبة، ان شاء الله راح انزل لكم فيديو عنها بالحاسبة. فخلنا نبدي. طبعا خلنا نسوي عالم جديد. okay، نسمي على اسم القناة مالتنا. Okay، capital letter. Okay، نحط هون game. Okay، survival new. طبعا ما اذا سمعتوا اي صوت مثلا، واحد طب عليه بالغرفة، لا غلسوا الشي هذا. Okay، طبعا من ما يعرف لعبة ماينكرافت، طبعا هي لعبة عبارة عن لعبة بناء، استكشاف، مغامرات. طبعا صوت شوية مكروه، آسف. من ما يعرف لعبة ماينكرافت، لعبة حلوة وممتعة في نفس الوقت. بس خلي شوية، لأن أعتقد شوية أكو lag، أعتقد أحسن، أعتقد ما أعرف. فمن ما أعرف، أول ما تجي بال server باللعبة طبعا تجمع خشب اللي هو المادة الأساسية بصناعة الأشياء، ال tools، مثل تصنع سيف، مثل pickaxe، axe، shovel، أشياء ثانية هم اسمها ما صادفوا بالتحديث الجديد مثل ما شايفين فوق 0.11.0. أي okay، كان 0.10. طبعا إن شاء الله هاي أعتقد ما راح تبقى سلسلة هواية، أنا راح أنزل ماينكرافت بالحاسبة وراح تبقى ويانا السلسلة. طبعا من أنزل ماينكرافت بالحاسبة راح طبعا أنا راح أبدأ عالم جديد فيها. Okay، أعتقد جمعنا هو خشب، ما راح مثل ما قلت ما راح أبدي عالم جديد فيها، لأن أنا سويت عالم متعب عليه، راح أروكم إياه، هم عجبكم، هم نسوي أفكار جديدة وهذا. أول شي أنا دائما أسوي اللي هو هذا pickaxe، هذا wooden pickaxe، يعني ال pickaxe الحجري، الخشبي. خلنا نسوي واحد. طبعا هذا cobblestone اللي هو أقوى، لما نسوي أدوات تصير أقوى من الخشب. فخلنا نروح نجمع cobblestone شوية. Okay، هيك كمية محدودة. Okay، طبعا هذا ال pickaxe بس يكسر حجر، وكل ما يصير أقوى كل ما يكسر أشياء ثانية. هسه هذا ثواني مثلا خلي أجمع شوي حجر. هسه هذا ما أقدر أكسر بيه ال iron، يصير بطيء، وحتى لو تكسرت ما أقدر آخذها. فشو أسوي؟ آخذ هذا ال iron وأطور، يصير أدوات مالتي أقوى. طبعا ال iron أقوى من الحجر، فأسوي pickaxe. اول شي اسوي axe، خل اسوي 6 pickaxe وسيف نحتاجه، بس ال pickaxe ال wood وال pickaxe الحجر. فهسه اقدر اكسر ال iron الموجود هنا. Okay، هاي بصفة اكو هم، هاي 2 3 4 5، 6. حلو، 6. Okay، يعني عدد زين. خلينا نجمع شوية على اساس اني اسوي فرن، لان هذا اللي هو عمود احوله لل ingot، احتاج الفرن هو اللي يطبخ لي ال iron، اقدر اسوي بيه ال ingot واسوي بيه tools. Okay، فرن نحطه هنا، فتحه، نحط ال iron، نحط الخشب، لان حاليا ما عندنا اللي هو coal. ندخل cave بالحلقات الجاية ان شاء الله، لان ما اعتقد راح ادخل cave بهاي الحلقة، بس هاي حتكون تقريبا نجاة، يعني نجاة، يعني انجو من الوحوش، لان اكو وحوش باللعبة. فهي طبعا اخاف تسمعون تشوفون صوت شوي ناصي، لان اول شي لان البرنامج شوية اعتقد راح يطلع صوتي ناصي، فإن شاء الله قدر المستطاع، يعني إن شاء الله يعني يعجبكم الفيديو، من هذا أول فيديو، شوية بعد راح أتحسن القناة، نزل فيديوهات ثانية. أشوف ال iron كنت 4، راح أسوي pickaxe الأقوى اللي هو ال pickaxe ال iron، اللي هو هذا أقدر أكسر بيه ال diamond، اللي هو أقوى أندر شيء وأقوى شيء أقدر أسوي tools اللعبة كلها، أقوى شيء. بس أنا أقول ما أقدر أشوف. Okay، نص هاي أحتاج. أوف، والله نشوف الأشياء. Okay، عادي. Okay، خلينا ناخذه، ناخذ. Okay، خلينا ناخذ crafting. هذا ال axe مثل ما تعرفين، بس مثل ما انتم شايفين كلجت يكسر الخشب بسرعة، فراح اكسر خشب، او مش اكسر خشب، اروح بسرعة ادور لي على كم خروف لاني اخذ صوف منهم واسوي السرير، سرير جرباية، يعني شنو ما اعرفه، حتى من يجي الليل انام وما تجيني. طبعا خلينا نشوف الصعوبة. Okay، خلي على الصعوبة، وإذا ما قدرت مثلا أحفظ جو هنا، ما أعتقد إن راح ألاقي فد شي هنا بسرعة. أعتقد راح هناك. شنو؟ أوف، لاق بقرة أكل يعني. هاي شوفوا من يحتاج فيها شوي، وهي صغيرة ما أعتقد أحتاجها. Okay، اعتذر يعني صديقي هذا ويا الثاني بالمجموعة، هو هذا يقول لي صور 3000. اعتذر له كل شوية لأن ما قلت له صور. Okay، ما تشوفين ما راح ادخل cave، راح القى وحوش، فما احب الاقي. فخلنا نجهز المكان اللي راح نبقى بيه، راح نبقى بيه يعني حتى ما تجين. اوف، شوف بسرعة يجي الليل. Okay، خلينا نحفر حفرة جوا مثلا. Okay، حفرة شي حلوة بسيطة. Okay، أنا اعتذر كل شي صار يعني من شوية. Okay، خل اغطي روحي، يا الله ما وخر. Okay، قبل ما هذا خل احرق خشب اللي هو هذا، عمود اسوي هذا ال charcoal، اقدر اسوي بيه شمعة. Okay، ما دام اني عندي الضوء، عندي الضوء. شوفوا هاي تضوي. شوفوا انا احطها، اوف، ضوي، ضوت لي، مو ضوت. خلي اشوف الجلي. لا، مثلا okay، شوي. okay، طبعا عنده برنامج حلو التصوير بالحاسبة، كتبه جواب التعليقات، بأنه ما أعتقد إنه واحد راح يكتب شي. okay، أعتقد إني لا، شلون طلع في المقطع طويل، فرجع شوي. طبعا مثل ما تشوفون، هذا اللي قاعد شوية هو هذا اللي وياي بالقناة، راح يسوي وياي الألعاب، مثلا راح يساعدني بالنشر ان شاء الله. ما ادري ايش قاعد احكي شي مثل مايع، بس okay. اعتقد هنا نكون وصلنا نهاية الحلقة. طبعا قلت لكم راح نحكي وما حكينا، فشوية تناقض. فاعتقد انه نكون وصلنا نهاية الحلقة. اتمنى انكم استمتعتوا. لا تنسوا ال like، subscribe، واللي يقول يسأل شلون تصور بالتليفون برنامج موبيزين، راح اكتب لكم الاسم لان ما اعرف اذا عرفت حط الرابط جوا، اذا قدرت يعني راح احط الرابط جوا بالوصف، بال description. okay، قلتها اخيرا. فاذا قدرت احطه بالوصف، اللي يحب هم يصور واشياء. فهي كان معكم يوسف او يوسف جيمر، مع السلامة.